الله يبارك فيك. ما شاء الله. الحين هي أجل باسل مره أجل باسل على قولة ابو عبد الله. فيك قصيدة الأخوان ابو حاتم الغبيه وجزاه الله خير يقول ما شاء الله. ابو حاتم عاد خوينا يا اخو يقول بديت بذكر ربي جل شانه عظيم الشان ما ندعي بغيره ألا يا الله تغفر لي ذنوبي وترحمني من النار وسعيرا عسى ربي يبدل سيئاتي يغفر ذنوبنا لو هي كثيرة أبنصح من يحبونه نصيحة ترى الدنيا ولو طالت قصيرة ترى الإنسان مهما طال عمره لبندي فارق الدنيا مصيره يجيه الموت ينزع من غير روحه بدون شغل ورغم يستشير يفز من الأحد ذمي تندم عقب ما كان عميان البصير عقب ما كان عميان البصير ويسأل قال مر بك ودينك ومن غذان النبي وصبح بحيرة وعياله يجاوب قال ما أدري تلع ذما عرف ينطق ضميرة يضيق القبر وضلوعه تخالف يعيش برزخ في زمهريرة سعيد الحظ من يتبع نبيه سعيد الحظ من يتبع نبيه على النهج شرب هذا مسيره يقوم بواجباته مع صلاته يخاف الله رب يستجير يذل النفس في طاعة وليا سلامتكم الله يسعدكم الله يبارك فيك ما شاء الله ما شاء الله شيخ ابو حاتم انت عندنا لكن قصيدك عندنا